السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة. كما عودت اثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم ابواب اثنين اللي درنا فيها la garde-robe تاعها 3 متر، درنا لها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. نروحو للشكل الخارجي، هنا درنا لها motif وزدنا لها motif هنايا في le haut. هذا ال motif تشوفوه في les lits وتشوفوه في la coiffeuse، toujours تشوف ال chambre ال motif يتلاصق مع خوه. la garde-robe تاعها نعاودوها لكم اللي درنا فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. اليوم نبداوكم ان شاء الله بالباب الاولى، باب ouvrante اللي درنا فيها خرجت روعه الله يبارك. درنا لها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلبس خيرك يلا عند اثاث ثقة دائما تلقاو les étagères بزيادة. وش نقول لكم خاوتي، la finition toujours نقولوها لكم حنايا، حنا la base تاعنا هذه هي la finition. لا ما كانش la finition ما درنا والو. هذه خدمناها porte ouvrante. نروحو les deux portes coulissantes تاعها اللي درنا فيها la garde-robe. هنا تجي la garde-robe تاعك، هنا تجي tringle، وهنا درنا هاد deux tiroirs. هاي لكم خاوتنا ومخدومه كاع bois، حاجة شابه وحاجه من نوع الرفيع. ها tiroir deuxième وصارت عليها طلبيات بزاف هذو الداخل في la garde-robe يقول لك les tiroirs، حنا درنا هاي فيها les tiroirs، درنا لها 3 séparations plus deux côtés 5، وهنايا درنا لها ثاني 3 les étagères ودرنا لها garde-robe صغيرة. هنا ثاني تجي ال tringle وتجي les vestes، حاجة لي ماشي كبيرة بزاف. وهنا درنا spécial les manteaux les robes كبار فيها بزاف صوالح. تلفت خيرك يلا على كل حال. نزيدو نروحو لباب ouvrante ال quatrième كذا ومثليه. هاي لكم خاوتنا اللي خرجت قوة الله يبارك، و toujours la finition، وتشوف من برا تشوف من الداخل. منا كذا ومثليه درنا 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. ثانيك تلفت خيرك يلا. وهاي la finition خاوتنا، تشوفوا حاجة من نوع الرفيع. خاوتي خواتاتي نزيدو نروحو les lits تاعها، les lits تاعها اللي دايما toujours نخدموه 1.60 على 1.90 متر. هنا خدمناه بال anti-tache، خدمة متقونه. هاي لكم خاوتنا، هنا درناها بال motif وهنا بالسجاجه noire. و toujours عند اثاث ثقة تلقاو هذه هي la base، toujours la finition مخدومة كاع bois اللي خرجت الله يبارك. نروحو la table de nuit تاعها، la table de nuit تاعها اللي درنا فيها tiroir secret رايه تركيه، درنا لها deux portes ثاني كاع bois. هاي لكم خاوتنا toujours رايه تركيه اللي خرجت قوة الله يبارك. هنا درنا لها قاعة زجاجية في ال noir. L'encadrement تاع le lit يجي كاع bois. ها ليكم خاوتنا finition وحدة، واش تشوف في la garde-robe ولا la coiffeuse ولا table de nuit ولا le lit، خدمة وحدة الله يبارك. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا ال banquette le lit تاعها وشفتوا la garde-robe، نروحوا la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها مخدومة style bureau، فيها 3 tiroirs secrets. بسم الله، 1 2 3. Toujours مخدومة بال bois، bois rouge لداخل في ال tiroir. L'encadrement ثاني كاع bois rouge. La finition حاجة من نوع الرفيع، و toujours نخدمو بالرايه التركية. نروحو من هنايا، هنا فيها باب ouvrante وفيها étagère. وهنا فيها trois tiroirs، واحد، زوج، ثلاثة، plus trois tiroirs secret، plus porte ouvrante. اللي خرجت قوه، الله يبارك. la coiffeuse تاعها مخدومة style bureau. هنا chapeau gendarme، هنا motif. واش تشوف في la coiffeuse؟ تشوفوا في les lits وتشوفوا في la garde-robe و la finition. ما يحكيلكمش خاوتنا اللي خرجت، الله يبارك. خوتي خواتاتي، نزيد نقول لكم هنا فيها قاعة زجاجيه في ال noir. Le cadrement تاع la coiffeuse كاع bois rouge. وان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre. مشاهدين ومتابعين اثاث الثقه، ان شاء الله تكون عجبتكم. وان شاء الله واش نقول لكم، ماذا بينا ان شاء الله انتم تجوا عندنا للمحل وزيدوا تشوفوها بعين الاعتبار، باش ان شاء الله ما نكونوش غالطين معاكم. واش نقول لك خوتي خواتاتي، السعر تاعها هذه درناه 17 و800 بالنقل والتركيب على 48 ولايه. نزيد ن proposer لكم le parc. هذا le parc حنا المشاهدين تاعنا يعرفوه، وحنا نزيدو نوضحوه لكم. هذا ال parc اللي درنا فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ليش. Au lieu تاع ب 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا من les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.